يسعد صباحكم. اليوم بسوي معاكم وصفة تنفع عشاء. المهم انها سهلة وبسيطة. يعني راح اسوي حشوة زي حشوة الدجاج، لكن راح اسويها على شكل شاورما. عندي هنا قاعد اجهز البطاطس. عندي هنا قاعد احمر الزيت مقطع الصغار، البصل احمره في الزيت. عندي هنا دجاج سلقته توي وقطعته زي كذا، قطعته مكعبات ما فتته بيدي. وعندي الفلفل حطيت عليه بعد هنا فص ثوم. وهنا راح ادلع الوصفة انا بالتوابل. راح استخدم توابل الشاورما وبابريكا ورشة قرفة، وراح احط من التوابل هذه تعطي نكهة مرة حلوة. قاعدة اقلي هنا بطاطس. بشارككم كذا نصيحة للبطاطس. اول شيء وقت القلي لازم يكون الزيت زي كذا عميق. طيب لو كان الزيت قليل والبطاطس كثير راح يتشرب الزيت وما يطلع معكم قرمش. ثاني شيء حاولوا تقطعونه كله نفس الحجم. الشيء الثالث حاولوا ما يكون سميك مرة، أساس ما يطول على النار ويشرب زيت. زيادة على كذا حاولوا تقلبونه باستمرار عشان ما يتشابك وما ينكتم جوا عشان ما يعجن. شوفوا كيف أنا هو الحين استوى، بس أبغاه يتحمر. البطاطس بعد ما تقطعونها خلوها كذا عليها شوية موية عشان تنزل النشا اللي فيها. بعد كذا جففوها واقلوها. شوفوا هنا ذبلت عندي الخضار. شايفين كيف الخضار ما كأنها كانت في الفريزر. طبعا الطريقة هذه أنا استخدمها للفلفل اللي استخدمه في الطبخ. السلطات بصراحة ما قد جربت. الحين أنزل دجاج مقطع مسلوق مقطع مكعبات. شوفوا عندي الدجاج هنا كأنه مقطع ومشوح، ما كأنه كان مسلوق. ليه؟ لأني أسلقه لين يستوي بدون ما ينهري، وأخليه يبرد تماما. بعد كذا أقطع بالسكين على شكل مكعبات، أبدا ما يتفتت. ويعني أنا ما أحب الدجاج المفتت في الأكل، يعني كذا يعطيني فكرة إنه كان بايت في الثلاجة. أنا ما أحب المنظر هذا أبدا. فحاول دائما حتى لو بستخدم دجاج مسلوق أقطعها مكعبات كذا، يطلع حتى شكله في الأكل يعني كأنه مشوح كذا، كأنه مقلى. الحشوة هذه أنا دائما أسويها للصواني، حتى المعجنات، لأي حاجة. سهلة ومرة لذيذة، مرة لذيذة. شوف الدجاج أبدا ما تفتت أبدا. الحين صار وقت التوابل. بعد ما نشفت ما فيها سوائل أحط التوابل. الحين على جاية رمضان صدق يعني من قلبي أقولها لكم، أنصحكم تأخذون كل اللي تحتاجونه من توابل. ما أدري كيف أقول لكم، لكن التوابل هذه جودتها أبدا ما في مثلها. الحين نسوي أو عندهم كود خصم. طيب راح أحط لكم إذا حابين تطلبون يعني. شوفوا كذا عندي الحشوة صار جاهز. الملح أخليه آخر شيء، لأن مرات أضيف كريمة والأشياء هذه تتغير الملوحة. الحين بحط عليها شوية كريمة، يعني ما أبغى ناشفة. حطيت عليها ملعقة كبيرة جبنة. خلاص كذا تمام. الحين بس أذوق ملوحتها، إذا تحتاج ملح حطيت لها. عندي هنا خبز مفرود بحط عليه شوية من الحشوة. أنا كنت بسويها أنصاف زي كذا، بس شفت الخبز ظريف قلت خلاص راح ألفها زي الشاورما. هذه الإضافة مرة لذيذة، أنا بصراحة أحبها. عندي هنا خس مقطع عليه ملعقة صغيرة مايونيز. هذه بصراحة الحركة أنا مرة أحبها، جربوها. خاصة لو عندكم الخس الأمريكي المستورد مرة لذيذ. حتى هذه ينفع. صوصات الحشوات زي ما تحطون، زي ما تبغون تحطون جبنة كمان. هذا الشيء يعطيها نكهة حلوة. الحين ألفها رول.